السلام عليكم اخواني واخواتي، اخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاريا واسطنبول. كما عودناكم ان شاء الله دائما اقدم لكم افضل العروض في سكاريا واسطنبول. اليوم عندي عرض شقة مميزة، شقة بسعر مناسب. طبعا الشقة غرفة وصالة، تصلح ان تكون شقة وتصلح ان تكون مكتب. هاي الحمام، طبعا الحمام كله جديد صفر. هي عبارة عن غرفة وصالة. هاي الغرفة الأولى، هاي عندنا الغرفة الأولى. هاي الحمام، وهاي مطبخ بسيط إن شاء الله. وهاي الصالة أو الغرفة الثانية، ما شاء الله كلش كبيرة واسعة. طبعا الشقة على الشارع العام، موقع راقي، موقع تجاري. هسه إن شاء الله راح أصور الشقة من الخارج. الشقة بسعر مناسب، سعر مناسب جدا إن شاء الله. التفاصيل إن شاء الله أسفل الفيديو. وهاي مثل ما ذكرت، طبعا الشقة على الشارع العام، قرب أورهان جامع، قرب شارع الهولندي، قرب أنقرة جادة، كل المناطق قريبة علينا لأن هي مركز المدينة. وهسه راح أطلع أصور لكم الشقة من الخارج. مصعد موجود طبعا، الشقة طابق رابع، المساحة مالتها تقريبا 90 متر، 90 أو 85 متر. هاي الشقة كما موضحة أمامكم، شقة حلوة ومناسبة. طبعا تصير مكتب وتصير شقة بنفس الوقت، غرفة وصالة، تصلح لشخصين أو 3 أشخاص. هاي الشقة وحدة، العفو الغرفة وحدة. وهذا مطبخ مثل ما ذكرت، وهذا حمام، طبعا حمام جديد صفر مصفر بالكامل. وهاي غرفة، طبعا هم تصير غرفتين أو هي غرفة كبيرة تصير للمعيشة أو صالة أو تكون مكتب. راح أصور الشقة من الأسفل إن شاء الله ومن الخارج، ابقوا وياي. طبعا هاي احنا خارج الشقة، الشقة هذا موقعها، أول شقة. وهذا المصعد موجود، طبعا مصعد شغال. شقة طابق رابع، وشقة موقع تجاري. وهاي راح انزل انا حاليا هسه للاسفل. هاي خارج المصعد نزلنا احنا بالارض. هاي البناية، طبعا البناية تجارية ومشتركة، يعني صايرة محلات وصايرة سكن. وهاي ما شاء الله باع البناية ايش قد حلوة من الداخل، اكثر من باب بها. هاي منها باب على الشارع العام مقابل اورهان جامع، ومنها بها باب بالجانب. وهسه راح نصور البناية من الخارج. هاي احنا حاليا هسه خارج البناية. هذا اورهان جامع، طبعا هذاك مقابلنا اورهان جامع، وهذا الجامع اللي مقابل اورهان جامع اللي بصفه، كلش قريبة على كل الخدمات، كل شيء قريب. هاي هالك بانك والمقروس وشارع الهولندي مقابلنا. وهاي البلدية اللي دا تنبني اللي انهدت حاليا. وهاي البناية، هاي البناية مجان، موقع راقي وموقع تجاري، وسعرها كلش مناسب. طبعا للجادين فقط، حاولون الاتصال ان شاء الله. طبعا هي للبيع العاجل وبيع مستعجل. وهاي البناية، التفاصيل ان شاء الله اسفل الفيديو. تحياتي للجميع، اخوكم محمد صالح. ان شاء الله دائما انتظرونا بافضل وانسب العروض في سكاري واسطنبول. تحياتي للجميع.